عليكم ومرحبا بكم. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديبلاصاو عندنا، انا غنصور لكم واحد الطريقة سهلة كيفاش ديروا توصلوا عندنا. كيف كتشوفوا حنا راه دابا في l'autoroute، هذه البلاكه اللي كتدخلنا المرجان ديال القريعه. حنايا غادي ندخلوا ليها، كيسميوها طريق مديونه. حنا غادي ندخلوا، غنبقاو غاديين طول حتى غادي نوصلوا لكراج علال، ولكن ما غندخلوش وسط كراج علال، حدنا ال feu rouge اللي فيه station ديال افريقيا وغادي ندوروا على اليمين. انا غادي نوريكم التفاصيل كلها، خليكم معنا. انتم كيف كتشوفوا حنا دابا دخلنا، هذا هو مرجان ديال القريعه. خليكم معايا، غتمشيو طوله كيف قلنا تتوصلوا لل feu rouge اللي فيه station افريقيا اللي كيكون في الشوكة ديال كراج علال. هانتوما الناس اللي مولفين تيجيو لكازا ولا الناس ديال كازا راه عارفين هذا القنت هذا مزيان. هذه هي القريعه. حنا كنمشيو مع السكة ديال الترامواي طوله كيف قلت لكم حتى نوصلوا لكراج علال. كيف تتشوفوا هذه station افريقيا اللي كاينه في ال feu rouge، وحنا غنشدوا الطريق اللي على اليمين. هي الدنيا عامرة ما كانتش بانش ليكم. كندوروا على اليمين السكة ديال الترامواي اللي غادية حي فرح. كيف كتشوفوا الطاكسيات هادو دائما كاينين هنايا، واول زنقه على اليمين. القيصريه راه معروفة بزاف، غتوصلوا لهنايا راه كلشي وريها لكم. كتدخلوا للدرب، قيصرية سميتها قيصرية الابراج. مرحبا بكم. بالنسبة للناس اللي كاينين في درب عمر ولا في كراج علال وباغيين ديبلاصاو لعندنا، حتى هما الطريق سهلة. حنا خلينا دابا درب عمر في ظهرنا حيت الناس كلهم كيعرفوا الطريق ديال درب عمر، وكاينه البياضه موراها كراج علال. دابا حنا في كراج علال، اختصارا للفيديو باش ما يجيش طويل ما بغيتش نمشي حتى لدرب عمر. دابا حنا في كراج علال، هذه قيصرية ديال العطارين، هذه قيصرية ديال السعيدي. انا دابا كنقول لكم القيصريات التسميات ديالهم، الناس اللي مولفين كيجيو لكراج علال راه غير يسمعوا القيصريات شنو هما راه يعرفوا. صافي كنبقاو غاديين طوله، غادي نلقاو قيصرية ديال عزيزه، غنلقاو قيصرية ديال اخماسي، حتى نوصلوا عاوتاني ل station افريقيا اللي وريتكم قبيلة. حنا راه تقريبا بيننا وبين كراج علال درب واحد، وحتى ديك القنت راه محسوب على كراج علال. يعني الناس اللي هما في كراج علال راه يتمشيو غير على رجليهم يجيو عندنا. ها قيصرية عزيزة، ها قيصرية أخماسي. كنظن راه كيبان لكم الناس اللي كيجيو كراج علال راه يعرفوا البلاصة بسرعة. ها station افريقيا، هاد المرة station افريقيا غنخليوه من اليمين حيت حنا جايين بالعكس ماشي بحال قبيلة، غنخليوه على اليمين وفي ال feu rouge غندورو على اليسار. كي قلنا station افريقيا هو هذا ال feu rouge، كندورو على اليسار ديالنا. هذه السكة ديال الترامواي كتقاطع هنا، واول دوره على اليمين غندورو معاها. انا نوريكم الطاكسيات اللي كاينين في راس الدرب ديال القيصريه. هانتوما كما شفتوا درنا على ال feu rouge، اول زنقه على اليمين غندخلوا عليها، وتبعنا طبعا السكة ديال الترامواي. حنا راه تابعين السكة ديال الترامواي. اول زنقه ها هما الطاكسيات اللي وريتكم قبيلة، وها هي القيصريه كما وريتكم. انا هنوريكم دابا المحل فين جا بالضبط في القيصريه.